اللي جاي فقشع أبتجي غير بلعبة الرماحي قبل أشري الفكشار بحوالي شهر، أدفدف دستني في روس القشع وتغرد. أنا راعي رمحة راعي وتفكشرات يضربون بواري تمشون، وأنا داشم معي فلوس ورزق. قلت علي المراجيم اللي اشتريه لو انه ب 200,000 وانا راعي رمحه، وقبل اشتريه بحوالي شهر اقول يا ليتني بشتري لي جاي فكسار ابتجي غرب اللعبة على الرماحيه، فيها اجهزة مغناطيسي وسلك رادار ومكالمات على قمر صناعي، ومطور للصحاري ضد الاخطار، فيها الكفارات يوكوهام رملي. قالوا تخيل نفسي، قلت بختار مشي مع البر والبنت السنافي، والجيب نستخدمه في ايام الامطار، معيه من البيض بنت البيت خوطي، الخوطيه عند البدو الطويل، معيه من البيض بنت البيت خوطي، رشاش نيكل معي بالزيت ما ثار، حز القلب اللي جوني حرامي، رشاش نيكل معي بالزيت ما ثار، حز قلبي بيجوني حرامي، وإن عشت ردعش على الدنيا بسطار، أظن يلحق على تال الرفاهية. وما شروا لي عيالي ما بمخ ما بمخ البخل في الرجل يذبح نار هالحي، أرغمتهم لا شروا لي. لا شروا. البخل في الرجل يذبح نار هالحي، من عزة النفس نجلس عند الأشرار، حرصا على سمعتي 90%. 90%. في وسط ربيع على شيء ما هو مقدار، وعز الرجل إن يموت ضعيف شخصي أو سلامتك. يا مسلم.